سلوه الفردوس. قال صلى الله عليه وسلم: فإذا سألتم الله فسلوه الفردوس، فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة، وفوقه عرش الرحمن، ومنه تفجر أنهار الجنة. وفي هذا الدعاء فوائد عدة، منها حث النفس على استحضار الهمة العالية دائما، وعدم الرضا بالواطي، وذلك في كافة الأخلاق والأعمال والصفات، ولا فارق في ذلك بين الأعمال الدنيوية والأخروية، لأن الدنيا عند عاشق الآخرة هي المركب الذي يوصله إلى الجنة، والبضاعة التي تبلغه إياها. أعلى درجة في الجنة تستلزم أعلى بذل في الدنيا، والدليل تلمحه في حديث جابر رضي الله عنه قال: قال رجل: يا رسول الله، أي الجهاد أفضل؟ قال: أن يعقر جوادك ويهراق دمك. ومنها تهيئة النفس للعمل الذي يجعلها تستأهل الفردوس، فإن فترت قليلا فللعمل الذي يدخل الجنة، في حين أنها لو استعدت من الأول بعمل يورث أدنى درجات الجنة فربما فترت فضاعت عليها الجنة بالكلية. ومنها الدلالة على كرم الله الفياض وسعة جوده وفضله. ومنها الإشارة إلى أنك لا تعلم متى تتفتح أبواب السماء، فلعل دعاءك يوافق ساعة إجابة فترث الفردوس الأعلى بدعوة مباركة. وإجابة دعوة كهذه ليست كما يظن كثير من الناس، من أن ربح الجنة قد يأتي من عمل لحظة واحدة مهما عملوا بعدها ما شاءوا. لذلك تراهم يزدحمون على ختمات المساجد في رمضان ينشدون الفوز العظيم بأقل القليل. كلا والله، ما كانت الجنة يوما رخيصة لتشترى بمثل هذا الثمن. إنما معنى إجابة الله لدعائه بالفردوس أن الله يوفق صاحب هذه الدعوة المجابة لعمل صالح يظل مصاحبا له حتى يغادر الحياة، ويختم الله له بخاتمة الصلاح، مما يجعلك تستحي أن تدعو الله بالفردوس وهو أعلى الجنة وأنت لم تقدم بين يديه سوى أقل القليل. سبحانه ما أكرمه، سبحانه ما ألطفه. دعاك أولا لتدعوه، ثم دلك على أعظم كنز تطلبه وهو الفردوس، فإذا لمح منك الصدق والإلحاح استجاب لك بأن وفقك مستقبلا للعمل الصالح الذي يؤهلك لبلوغ ما دعوت به. المكاره والشهوات. قال صلى الله عليه وسلم: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. وهي رواية مسلم. أما عند البخاري فهي بلفظ حجبت بدلا من حفت، وهذا من بديع الكلام وجوامع الكلم التي أوتيها صلى الله عليه وسلم، ومعناه أنه لا وصول إلى الجنة إلا بارتكاب المكاره، والنار إلا بالشهوات، وكذلك هما محجوبتان بهما، فمن هتك الحجاب وصل إلى المحبوب، فهتك حجاب الجنة باقتحام المكاره، وهتك حجاب النار بارتكاب الشهوات. لكن ما المكاره وما الشهوات؟ المكاره هي كل ما يكرهه المرء ويشق عليه القيام به من حقوق العبادة على وجهها والصبر بكل أنواعه، ذلك أن النفس أمارة بالسوء تدبر عن الطاعات وتقبل على الشهوات. وبتفصيل آخر، فإن المراد بالمكاره ما أمرت بمجاهدة نفسك فيه فعلا أو تركا، فعلا كالإتيان بالعبادات على وجهها مع المداومة عليها، وتركا كاجتناب المنهيات قولا وفعلا. وسميت المكاره لمشقتها وصعوبتها على النفس. وقد حفت الجنة بالمكاره، فلا يوصل إلى الجنة إلا امتطاء شهوة المشاق وعناق المكاره. أما الشهوات فهي ما يلذ لك من أمور دنياك
مما منعك الله منه، إما لأنه محرم وإما لأن فعله يستلزم ترك واجب. وقد حفت النار بالشهوات، شهوات حب المال وحب الولد وحب الزوجة وحب الجاه، وهذه كلها في الأصل وسائل تدرك بها رضا الله إن اتقيت الله ورجوت بها أجره وأطعت فيها أمره، وليست غايات. فإذا حول الشيطان الوسائل في قلبك إلى أهداف وجعلك تبني فوق الجسر قصرا، أدت هذه الوسائل عكس المطلوب الذي خلقها الله من أجله، وضاعت الجنة من يديك. فالشهوات هنا بمثابة الطعم الذي يستخدمه إبليس ليصطاد به بني آدم ليهتكوا ذلك الحجاب فيقعوا في النار. قال القرطبي: وأصل الحق الدائر بالشيء المحيط به الذي لا يتوصل إليه إلا بعد أن يتخطى غيره. فمثل المصطفى صلى الله عليه وسلم المكاره والشهوات بذلك، فالجنة لا تنال إلا بقطع مفاوز المكاره والصبر عليها، والنار لا ينجي منها إلا بفطم النفس عن مطلوباتها. هذه المكاره والشهوات شاقة حتى استصعبها الروح الأمين جبريل عليه السلام، كما جاء في الحديث: لما خلق الله الجنة قال لجبريل: اذهب فانظر إليها، فذهب فنظر إليها، ثم جاء فقال: أي رب وعزتك لا يسمع بها أحد إلا دخلها، ثم حفها بالمكاره، ثم قال: يا جبريل اذهب فانظر إليها، فذهب ثم نظر إليها، ثم جاء فقال: أي رب وعزتك لقد خشيت ألا يدخلها أحد. فلما خلق الله النار قال: يا جبريل اذهب فانظر إليها، فذهب فنظر إليها، ثم جاء فقال: وعزتك لا يسمع بها أحد فيدخلها، فحفها بالشهوات، ثم قال: يا جبريل اذهب فانظر إليها، فذهب فنظر إليها، فقال: أي رب وعزتك لقد خشيت ألا يبقى أحد إلا دخلها. لكن كلما صبرت على مكروه وتعرضت للمشاق بفعلك الواجبات وتركك المحرمات، كلما قطعت بذلك حجابا يمنعك عن الجنة. ولا تزال تقطع الحجب واحدا تلو آخر حتى لا يبقى بينك وبين الجنة إلا الحجاب الأخير، فراق روحك للجسد. فلا تبتئس إذا نزل بك ما تكره، واعلم أن ذلك تأشيرة وصولك إلى الجنة، كما أن الاستسلام للشهوات هو جواز عبورك إلى النار. وما ضرر مكاره شقت عليك إذا كانت العاقبة خلودا في النعيم، وما قيمة شهوات تغريك والعاقبة خلود في الجحيم. أعلم أن الطريق صعب وشاق، لكن في نهايته الجائزة الكبرى والنعيم الرائع، وهو ما أبانه أبو حامد الغزالي. بين بهذا الحديث أن طريق الجنة وعر وسبيل صعب، كثير العقبات، شديد المشقات، بعيد المسافات، عظيم الآفات، كثير العوائق والموانع، خفي المهالك والقواطع، غزير الأعداء والقطاع، عزيز الأتباع والأشياع، وهكذا يجب أن يكون. والخلاصة الوعظية مجموعة في كلام أبي الفرج بن الجوزي حين قال في تبصرته: فاعقل شأنك يا ابن آدم، حفت الجنة بالمكاره وأنت تكرهها، وحفت النار بالشهوات وأنت تطلبها. روي عن مسلم العباداني أنه قال: قدم علينا صالح المري وعتبة الغلام وعبد الواحد ابن زيد ومسلم الأسواري، فنزلوا على الساحل، فهيأت لهم ذات ليلة طعاما، فدعوتهم إليه فجاءوا، فلما وضعت الطعام بين أيديهم إذا بقائل يقول رافعا صوته: هذا البيت وتلهيك عن دار الخلود مطاعم ولذة نفس غيها غير نافع. قال: فصاح عتبة الغلام صيحة وخر مغشيا عليه، وبكى القوم، فرفع الطعام وما ذاقوه. فلا تظن أن الشيطان سيدعك تفلت، بل دون الجنة عقبات كؤود من المكاره،
وألوان من الكمائن الظاهرة والخفية من الشهوات ينصبها الشيطان في طريقك ليحول بينك وبين ليلاك. الشجاعة، لكن لا تخف، فقد وصف الله كيد الشيطان بالضعيف، والخوف من العدو هو أول منازل الهزيمة، والجبن عن اللقاء يقوي العدو ويضاعف سطوته. لذا قال أبو حازم سلمة بن دينار مهاجما عدوا في عقر داره موهنا قدره في قلوبنا: وما إبليس، والله لقد عصي فما ضر، ولقد أطيع فما نفع. وفي غارة ثانية شنها أبو سليمان الداراني على الشيطان قبل أن يسترد عافيته، قال رحمه الله: ما خلق الله خلقا أهون علي من إبليس، لولا أن الله أمرني أن أتعوذ منه ما تعوذت منه أبدا. شيطان الجن أهون علي من شيطان الإنس. شيطان الإنس يتعلق بي فيدخلني في المعصية، وشيطان الجن إذا تعوذت منه خنس عني. فضل الله لا فضلك. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن يدخل الجنة أحد إلا برحمة الله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمته. وقال بيده فوق رأسه. وإذا كان الناس كلهم لا يدخلون الجنة إلا برحمة الله، فوجه تخصيص رسول الله بالذكر هو أنه إذا كان مقطوعا له أنه لا يدخل الجنة إلا برحمة ربه، فغيره يكون في ذلك بطريق الأولى. لكن كيف الجمع بين ذلك وبين قوله: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون؟ والجواب ليس جوابا واحدا، بل 4 إجابات جاءت على لسان ابن الجوزي كرما منه فياضا وجودا غامرا، حيث قال: الأول أن التوفيق للعمل من رحمة الله، ولولا رحمة الله السابقة ما حصل الإيمان ولا الطاعة التي يحصل بها النجاة. الثاني أن منافع العبد لسيده، فعمله مستحق لمولاه، فمهما أنعم عليه من الجزاء فهو من فضله. الثالث جاء في بعض الأحاديث أن نفس دخول الجنة برحمة الله واقتسام الدرجات بالأعمال. الرابع أن أعمال الطاعات كانت في زمن يسير، والثواب لا ينفد، فالإنعام الذي لا ينفد في جزاء ما ينفد هو بالفضل لا بمقابلة الأعمال. أخي، خلق الله فيك حب الطاعات، ولولا فضله عليك ما أقبلت عليه ولا اهتديت. ومع هذا أعطاك أجر الهداية وثمن الإقبال. ومن هنا لمح ابن عطاء هذا المعنى النوراني فصاغه حروفا مضيئة حين قال: من فضله عليك أن خلق فيك ونسب إليك. واسمعوا هذا الحديث العجيب الذي يبين أن لنا جيرانا في الجنة لم يشاركون معيشتنا في الدنيا، بل ولم يقدموا فيها ذرة من عمل صالح. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا يزال في الجنة فضل حتى ينشئ الله لها خلقا آخر فيسكنهم في فضول الجنة. وهذا الفضل من الجنة هو مساكن خالية فيها من السكان بعد أن سكنها أهلها ومستحقوها، فيخلق الله خلقا جديدا يسكن هذه الزيادة منها. ومن هنا ذهب الإمام النووي إلى هذه الحقيقة. هذا دليل لأهل السنة على أن الثواب ليس متوقفا على الأعمال، فإن هؤلاء يخلقون حينئذ ويعطون في الجنة وما يعطون بغير عمل، ومثله أمر الأطفال والمجانين الذين لم يعملوا طاعة قط، وكلهم في الجنة برحمة الله تعالى وفضله. وموعظة ليحيى بن معاذ نختم بها الحديث: مسكين ابن آدم، جسم معيب وقلب معيب، ويحتاج أن يستخرج من معيبين عملا لا عيب فيه.
قيل لمكحول: يا أبا عبد الله، تحب الجنة؟ قال: ومن لا يحب الجنة؟ قال: فأحب الموت، فإنك لن ترى الجنة أو لن تدخل الجنة حتى تموت. أصحاب السلة الواحدة. لا تضع البيض كله في سلة واحدة. هكذا علمتنا قوانين التجارة والمعاملات الدنيوية. والغافل عن الجنة وضع البيض كله في سلة الدنيا. والزمن للأسف ليس في صالحه، فكلما تقدم به العمر ضعفت قوته، وبالتالي قلت قدرته على الاستمتاع بملاذ الحياة. لذا فهو في قلق عميق من الغيب وخوف مستمر من المستقبل، بعكس المؤمن الذي خطب الجنة. كلما امتد العمر اقترب من سعادته المطلقة ودنا موعد عرسه المقترب. وشتان بين إنسان يتمنى لقاء الله وآخر ينخلع قلبه وفؤاده من مجرد ذكر كلمة موت. حدد درجتك بنفسك. قال صلى الله عليه وسلم: من أراد أن يعلم ما له عند الله فلينظر ما لله عنده. ليست الجنة درجة واحدة، وبالتالي ليس الثمن المدفوع فيها واحدا، فمشتري أدنى درجة في الجنة ليس كشاري أعلى الدرجات، وأعلى درجة تستوجب أعلى بذل هنا، وقمة الأجر لديه تتطلب أسرع السير إليه. فأين بلغت في الجنة حتى الآن أخي الخاطب؟ قد سبق وأن أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى عدد درجات الجنة ليشعل نار التنافس بين المؤمنين أيهم يحوز أعلاها، فقال صلى الله عليه وسلم: الجنة 100 درجة، ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض. بل نقل صورة تفصيلية ومشاهد حقيقية لما رآه أهل الجنة بعد أن استقر لهم في الخلد المقام، فرأوا الدرجات الأعلى والمكانة الأرقى لمن سبقهم في دنياه، فكوفئ في الجنة منتهى. قال صلى الله عليه وسلم: إن أهل الجنة لا يتراءون أهل الغرف من فوقهم كما تراءون الكوكب الدري الغابر في الأفق من المشرق أو المغرب، لتفاضل ما بينهم. لكن التمايز في الجنة ليس في الدرجات وحدها، بل في كل شيء. ونأخذ مثالا لذلك: الشراب. فارق كبير بين المقربين وهم السابقون وبين الأبرار أو أصحاب اليمين وهم المقتصدون. فالمقربون يشربون بعيون الجنة صرفا محضا لا يخالطه شيء، كما قال الله تعالى في سورة المطففين في شراب الأبرار: عينا يشرب بها المقربون. وقال يشرب بها المقربون ولم يقل منها، إشعار بأن شربهم بالعين نفسها خالصة لا بها وبغيرها. وعين التسنيم أعلى أشربة الجنة، يشرب بها المقربون صرفا وتمزج لأصحاب اليمين مزجا جزاء وفاقا. قال ابن القيم: وهذا لأن الجزاء وفاق العمل، فكما خلصت أعمال المقربين كلها لله خلص شرابهم، وكما مزج الأبرار الطاعات بالمباحات مزج لهم شرابهم. فمن أخلص أخلص شرابه، ومن مزج مزج شرابه. لكن كيف نترجم هذا التنافس واقعا ملموسا؟ كانت بعض الصالحات تتوخى أشد الأيام حرا فتصومه، فيقال لها في ذلك فتقول: إن السعر إذا رخص اشتراه كل أحد، تشير إلى أنها لا تؤثر إلا العمل الذي لا يقدر عليه إلا قليل من الناس لشدته، تبغي بذلك درجة أعلى في الجنة ومكافأة أكبر هناك. فأشق الصدقات هو أن تنفق مما تحب، وأشق الصلوات ما كان في جوف الليل بعد نوم وفي خلوة.
وأشق الأعمال عموما من عدم فيه حظ النفس ورؤية الخلق، ولن يعدم عاشق حيلة يصل بها إلى الحبيبة. أسمو بهمتك نحو الجنة، ثم استعد لتحمل الآلام والمشاق في سبيلها. ويشهد لك بذلك الإمام ابن القيم: كلما كانت النفوس أشرف والهمة أعلى كان تعب البدن أوفر وحظه من الراحة أقل. أين تحلق روحك؟ هل هي في الملأ الأعلى وحول العرش، أم أن الطين شدها إليه والفانيات جذبنها فطافت حولها؟ هل تطمع روح دنية في مجاورة الأرواح الزكية في مقام الصديقين والنبيين والشهداء؟ محال. صدح بهذا ابن القيم فقال: ولو أن ملكا من ملوك الدنيا جعل خاصته وحاشيته سفلة الناس الذين تتناسب أقوالهم وأعمالهم وأخلاقهم في القبح والرداءة والدناءة لقدح الناس في ملكه. ولو أن ملكا من ملوك الدنيا جعل خاصته وحاشيته سفلة الناس الذين تتناسب أقوالهم وأعمالهم وأخلاقهم في القبح والرداءة والدناءة لقدح الناس في ملكه. وقالوا: لا يصلح للملك فما الظن بمجاور الملك الأعظم مالك الملوك في داره وتمتعهم برؤية وجهه وسماع كلامه ومرافقتهم للملأ الأعلى الذين هم أطيب خلقه وأزكاهم وأشرفهم. في قافلة الأوائل. وكيف لا تقتدي بنبيك صلى الله عليه وسلم في سبقه وفضله وأنت مأمور بالاقتداء به في كل شأنه، وهو الأعلى صلى الله عليه وسلم في كل فضيلة، والذي لم يأتي ثانيا في أي محمدة قط، وهو الذي علمك الصدارة ولقنك السبق سلوكا وعملا حين قال: أنا سيد ولد آدم وأول من تنشق عنه الأرض وأول شافع وأول مشفع. وقال صلى الله عليه وسلم: أنا أول من يؤذن له بالسجود يوم القيامة، وأنا أول من يؤذن له أن يرفع رأسه. ثم هو يغري أصحابه بالسبق دوما ويغرس فيهم الطموح المستحب والتطلع اللذيذ، فيقول لهم يوما: أول جيش من أمتي يغزون البحر قد أوجبوا. ثم قال: أول جيش من أمتي يغزون مدينة قيصر مغفور لهم. وقد أوجب الله على نفسه أن يدخل هذه الطائفة الجنة تفضلا منه وتدليلا لعباده وتشريفا لهم، وإلا فلا يلزم ربنا شيء حاشاه. ولعل سبب هذا التشريف ما في مبادرتهم من تضحية عظيمة ومخاطر جسيمة، حيث كان العرب على شجاعتهم وجرأتهم يخشون البحر ويرون ركوبه أعظم مخاطرة وأخوف المجهول. هذا لمن ركبه مسافرا آمنا، فكيف بمن ركبه ليلقى عدوه فيه؟ فإذا علمت أنه ليس أي عدو بل أعظم قوة عسكرية في ذلك الحين وهم الروم، فإذا انضم لذلك أنه لم يسبق لأحد من العرب أن غزا هؤلاء في بلادهم وعقر دارهم وهم بها أدرى وبقتالها أخبر، إذن لعلمت هول الأمر وشدته. ولهذا جاءت الجائزة التحفيزية لهؤلاء الأوائل على قتل التضحيات التي لم يسبقهم إليها أحد: الجنة ولا أغلى. قطار السابقين. وركب الصحابة قطار الأوائل وحجزوا مقاعدهم المباركة فيه، فأحرزوا الأعمال النافعة غير المسبوقة. فأبو بكر رضي الله عنه مع كونه أول من أسلم من الرجال كان أول خطيب دعا إلى الله جهارا، وأول من جمع القرآن. والفاروق رضي الله عنه أول من أرخ من الهجرة، وأول من وضع الدواوين، وأول من أنشأ بيت المال، وأول من عس في عمله ليتفقد الرعية بالليل، وغير ذلك كثير. وذو النورين عثمان رضي الله عنه أول من هاجر بأهله من المسلمين،
وأول من أنشأ أسطولا بحريا، والزبير بن العوام رضي الله عنه أول من شهر سيفا في سبيل الله، والأرقم بن أبي الأرقم رضي الله عنه أول من بذل داره للدعوة وفتحها على مصراعيها لخير عصبة عرفها التاريخ، وغيرهم وغيرهم. هذا ركب الأوائل، فأين إبداعك؟ وثلة القلائل لا يقصر عنها باعك أو يضيق ذراعك، واندفع نحوهم يثير حميتك. حرصك أن تحرز في دنياك السبق إلى الطاعات وانتصابك في القدوات، ورجاؤك مقابل ذلك في الآخرة الفخر والزهو أنك من أوائل من يقرع أبواب الجنات. قد تنصر دينك بعمل صالح في أرض مجدبة لم يصلها غيث الدعوة بعد، فكيف لو كان هذا العمل الدعوي مبدعا وعلى غير سابق مثال؟ قد تحيي فكرة مبتكرة يأوي بها الشباب إلى ظل إيماني وارف، ويتجمع تحت رايتها التائهون، فتغيظ بذلك المفسدين وتسعد رب العالمين. قد تحيي سنة هجرت وتقيم شعيرة وئدت في بيئة انسلخت من دينها وحادت عن نهج نبيها. قد يستغرقك الحزن على محن أمتنا وحال غزتنا، فينقدح زناد فكرك وتتطاير معه شرارة عزمك لتسفر عن فتح عظيم النفع وفير البركة. فلتكن من اليوم مهموما بهذا الهم النبيل، ولتتغير محتويات قلبك وكيمياء مشاعرك ركضا وراء هذا الركب الجليل، لتخرج فكرة تكون هي الأولى من نوعها أو الأولى في مكانها، لتكون السابق لغيرك في مدينتك أو قريتك أو جامعتك أو عشيرتك. للأسف تأخرت. قال يحيى بن معاذ: يا ابن آدم، دعاك ربك إلى دار السلام، فانظر من أين تجيبه. إن أجبته من دنياك دخلتها، وإن أجبته من قبرك منعتها. فهل تتأخر إجابتك فتخسر خسارة الأبد، أم تنتشل نفسك من غفلتها وتثب وثبة الأسد؟ إن الدقيقة الواحدة قد تكون فارقة بين الجنة والنار، بين الربح والخسارة، بين الهناء والشقاء. فاجعل عملك واشغل وقتك في إجابة داعي الجنة، ولا تتأخر فتكون من الهالكين.